السلام عليكم الخوت. المهم الاخوان، باش ما نطولش عليكم، غنلوح لكم فيديو خفيف ظريف اليوم فيه وريقات ديال اليوم. اليوم عندي لكم جوج وريقات، انا غادي نشرحهم لكم. عندكم الاخوان هاد الوريقه هادي اللي كيلعب mise صغير، ODD ديالها 15، اللي بغى ينزل منها ينزل، اللي بغى يلعبها كاملة الله يسخر. بالنسبة للاخوان هادو التوقعات ديال 90%. اما الدراري اللي كيلعبوا بلا mise كبير، mise متوسط، باغيين شي حاجة اللي مدروسة ونقيه وتخلصوا، راه نخلي لكم الرقم ديال الواتساب، تواصلوا معنا تما. عندنا ال groupe تاعنا VIP، وريقات نقيين، ودرنا نوريكم كلشي بالدليل عاد كتدخلوا معنا لل groupe. المهم عندكم هاد الماتش الاول الخوت، dose finale ديال فيرني باشا. عندكم بالنسبة لروما dose finale، عندكم as finale ديال فياريال، ديال تولوز B، وبالنسبة للاخوان ليفربول plus 4. ندوزو الورقة الثانية، هادي فيها ثلاث الماتشات logique نقيين عزلتهم ليكم: ال dose ديال روما، ال B ديال تولوز، و plus 4 ديال ليفربول. وعندي لكم هاد الورقة هادي راه ملعوبة ب1000 درهم، ها هي الإخوان، ODD ديالها 17. هانتوما الخوت، عندكم مولد double chance، اولمبيك مارسيليا اجاكس تا هو ما يخرجش تعادل، الماتش ضروري وحده تخرج رابحه. رانس as finale، double chance ديال روما، double chance ديال تولوز. الماتش ديال سلافيا براغا جوج بيوتا في الماتش، الكمار ضرب جوج بيوتا في الماتش تاعها، as B بيسيكتاش تماركاو جوج ثلاثة البيوتا ولا جوج البيوتا راه داخل الماتش، بودو ضرب الماتش. وعندكم هاد الماتش الاخر double chance تاعو. يلا الاخوان التوفيق وتحياتي لكم. وكما قلت لكم، اللي كيلعب mise كبير وباغي شي حاجة نقية تخلص، راه كاين ال groupe VIP الاخوان، تواصل معايا ونشرح له كلشي ونوريه كلشي بالدليل، وان شاء الله يكون على خير.